السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اش اخباركم؟ مرحبا بكم معايا. بغيت نعجن، قلت نشارك معكم العجينة. انا مشاركة معكم شحال من مرة. دابا انا درت القمح، هانتوما القمح بالنخاله ديالو، ودرت ال force، فرينه. كنخلطهم هكا، كندير شوية الملحة والخميره، وضروري الخميره بلديه. هانتوما انا خمرتها، شفتوا ريحتها تبارك الله كتشهي. صافي دابا انا كنخوي هاد الخميره بلديه هي الاولى هكا، كنخلي شوية فيها، كنعاود نزيد فيها دقيق هانتوما باش نربيها تاني الغدا ان شاء الله. كناخذ دقيق ونديرو فيها هكا، كنزيد فيها شوية الماء، شي انا خليتيه شوية صافي، وكنحركو بحال هكا، نحركو مزيان حتى كتخلط ليا داك شوية ديال الخميره اللي بقات صافي، وكنحافظ بها ثاني حتى الغدا ان شاء الله تصبح خامره ليا. صافي كندير شوية الملحة. البنات اللي باقات صغارات وباقات يلاه باديات، شوية الخميره ديري شوية حيت باقي الحال. صافي دابا نخوي الماء. انا كنصور لكم عبيد ونعجن بيض، بغيت نشارك معاكم العجينة والخميره بلديه مع البنات اللي بقات يلاه باديات. هانتوما انا كنجمع فيها، شفتوا مع راه شادها بيد وكنعجن بيد. عرفتي الخميره بلديه راه كتجي واعرة، احسن حاجة هي الخميره بلديه في العجينة، مزيانه للمناعه، مزيانه لمالين السكر اللي عنده السكر، مزيانه ليه الخميره بلديه بزاف. هانتوما داك الماء ديال الخميره بلديه اللي عنده السكر يشد داك الماء ديال الخميره بلديه ويشربو مع الصباح الريق، عرفتي؟ واخا يكون عنده السكر ديال 3 الغرامات كيطيح. هانتوما المشاهدين ديالي، ها العجينة كملتها، هانتوما شوفوا تبارك الله ولات رطبه وزوينه، عجنتها مزيان. دابا انا غادي نغطيها، غطيها حتى تخمر. وها الخميره ها هي ربيتها، زدت فيها الدقيق وخلطتها، كنخلطها مزيان بحال هكا. غادي خميره بلديه ملي كتخمروا بها تعاود تاني تزيدوا فيها شوية دقيق والماء وتخليوها غدا تصبح خامره. صافي دابا غنسدها، صافي غنسدها دابا ونخليها على جنب حتى الغدا ان شاء الله عاوتاني ونخمر بها. يلا تخمر ليا العجينة ونرجع معاكم. هانتوما المشاهدين ديالي، ها الخميره ديالي العجينة كي خمرات، هانتوما شوفوا خمرات تبارك الله. غادي نحيد من هذاك الهواء. كنحيد من هذاك الهواء اللي فيها. صافي، دابا انا حيدت من الهواء، ندير شوية دقيق نكرسها به. كندردر هنا شوية دقيق على الوصلة فين نحط الخبز. جاتني دابا في خبزه وقرصه. هاتوما نجمعها بحال هكا. صافي جمعتها. صافي دابا انا كملتهم بالتلوليب. ها هي جاتني قرصة وجاتني خبزه، نغطيهم واحد شوية تي يرجعوا في بعضياتهم باش يطلقوا. هذا باش نقرص. صافي دابا هي طلقات ليا العجينة، غادي نقرصها. بسم الله. صافي دابا انا كملتهم. دابا انا غادي نغطيهم تيتخامروا، خمروا ليا مزيان. اللي خمروا ان شاء الله نديهم للفران ونرجع معكم. هانتوما المشاهدين، ها الخبيزات ديالنا طابو. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جاو. هانتوما انا قسمتها من الوسط، شوفوا تبارك الله كي جات مع الخميره البلدية وداك الشيء. شوفوا كي جات مخرقه على مزيناتها. هانتوما شوفوا كيفاش جاو. كنطيبوا في الفران ديال الزنقة. هانتوما الخبزة الاخرى تبارك الله، شوفوا قداش قد الرويضه. هانتوما تبارك الله شوفوا كيفاش جا. ايوا كنقدموه بالصحة والراحة. ولا عجبكم الخبيزات دخلوا عندي وديروا لي j'aime وال partage. الله يسهل عليكم ويسهل على الجميع. يا الله، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.